وقف. الا كتشوف هذا الفيديو راه عندك مشكل كبير وما عارفوش. انت ماشي ضعيف، انت غير عايش بلا نظام. الحقيقة اللي ما بغاتيش تقبلها، كتضيع ساعات في التليفون وكتسول علاش حياتك واقفة. دابا اسمع مزيان، جرب غير 7 ايام دير هاد العادات وغادي تشوف الفرق. اول عادة، ساعة بلا تليفون من كتفيق. اول ساعة في الصباح ممنوع الهاتف. علاش؟ حيت دماغك كيكون نقي، وإلا دخلتي السوشيال ميديا كتخربو تاني. عادة، حاول دوش بالماء بارد. انا عارف صعيبة اول مرة وكتقول غادي نمرض وهادي وهادي. الا بغيتي تولي قوي دوش بالماء بارد. ماشي غير صحة، كيعلمك دير حاجة صعيبة وانت ما باغيهاش. ثالث عادة، تمشى بوحدك بلا موسيقى، غير انت وعقلك. هنا كتبدا الافكار اللي كتبدل حياتك. رابع عادة، حبس notifications. الا كان التليفون كيتحكم فيك عمرك تنجح. خامس عادة، حاول تخدم 25 دقيقة بلا تقطع. خدم بحال تحدي، 25 دقيقة يساوي تركيز كامل. سادس عادة، كتب فاش فشلتي اليوم، ماشي غير النجاح، تعلم من الفشل ديالك كل نهار. سابع عادة، نوض مباشرة بلا تفكير. قاعدة 5 ثواني، ملي يضرب المنبه حسب 5 ثواني ونوض، إلا فكرت غادي ترجع تنعس. ثامن عادة وآخر عادة، نهار في السيمانة بلا سوشيال ميديا، دير détox، غادي تحس براسك رجعتي إنسان. هاد العادات ماشي عادية، وإلا بديتي ديرهم غادي تبان مختلف حتى في الهضرة ديالك. أنا عارفك كيبان ليك هادشي ساهل وكتقول ما عندو ما يبدل، ولكن راك غلط. أنا جربتهم وتصدمت من النتيجة. السر ماشي غير نوض بكري، هادشي عارفينو كاملين، ولكن هاد العادات القليل اللي كيديرهم. ساعة بلا تليفون، دوش بارد، تمشي بوحدك، وإلا قدرت تكملهم في 7 أيام مرحبا بك في عالم جديد. نتلاقاو فيديو جديد، ما تنساش واحد subscribe و like باش يوصلك كل جديد. بدين الله، مع السلامة.